Exercise 4-1 page 87 number 1 complete. A. Measure of A equal 80 degree, then the measure of the reflex of A equals what؟ طبعا reflex angle يعني 360 minus the given angle. يبقى بنجيب reflex ازاي؟ بنعمل 360 minus الانجل اللي مديها لي، يبقى 360 minus 80 تبقى equals 280 degree. Okay. Number B. The measure of each of two equal complementary angles. يعني ايه complementary angles؟ لما السم equal 90 degree يبقى ال two angles يبقوا two complementary angles. طب ال two angles السم فيهم equal 90 وال two angles equal in measure، يبقى ال 90 متقسمة ل two angles 45 and 45، يعني كأني هعمل 90 divided by 2. يبقى هو بيقول لي two complementary angles وال two angles equal، يبقى السم ب 90 والاتنين قد بعض، يبقى 90 divided 2. Number C. If measure of A and measure of B are supplementary. يعني ايه supplementary؟ يعني السم 180 and measure of A equal twice measure of B، يعني واحدة فيهم قد التانية مرتين والسم 180، يبقى measure of A plus measure of B المفروض يطلع ب 180. تبقى ال A اللي هي الكبيرة بكام؟ 120 وال B اللي هي الصغيرة ب 60، يبقى ال 180 بقت 120 و 60. ال 120 طبعا twice ال 60. Number 2 بيقول لي draw an angle PQR. draw a ray. طبعا هرسم أي angle بأي value، هو مش محدد لي equal كام. draw ray QS between QR and QB، يبقى هرسم ray في النص ما بين ال QR وال QB such that إن ال measure of الانجل SQR half measure of angle PQR. الانجل SQR تبقى half الانجل كلها اللي هي ال PQR، يعني كأني هرسم بايسكتور يعني. اوكي، يبقى هرسم الكيو اس في النص. هفترض ان انا رسمت الانجل ب 60 ديجري، يبقى هرسم another angle ب 30 في النص. اوكي، اللي هو بيقول لي half الانجل، يبقى الكيو اس هرسمه بحيث ان الاس كيو ار الانجل دي تبقى ب 30 ديجري. بعد كده هو بيسالني يا ترى ده بايسكتور؟ يس هو بايسكتور. Number 3. Use the protractor to draw angles which have the values 60 degree. Then classify the angles into acute ولا obtuse ولا reflex. طبعا angle ب 60 نعرف نرسم الانجل اللي with measure 60 طبعا هتبقى equal او acute، التايب بتاعها acute angle. اوكي، يبقى الانجل 60 الاول هنرسمها وبعد كده هنحدد نوعها ايه. طبعا acute لان هي between 0 and 90. Number B هنرسم angle ب 115، يبقى برضو by using protractor هنرسم angle 115 وطبعا دي نوعها obtuse angle. طب هنا بقى نمبر سي angle 195، انا اخر حاجه عندي في البروتراكتور 180، يبقى هرسم ال 195 دي ازاي؟ يبقى انا برسم الانجل الصغيره بتاعتها. ال 195 دي ريفلكس انجل يعني اكتر من ال 180، يبقى هقول 360 minus 195 هتطلع ب 165. يبقى انا برسم ال 165 اللي هي اللي تحت دي، يبقى برسم انجل ب 165. واللي الناحيه التانيه الانجل الكبيره الريفلكس بتاعتها هي دي الانجل اللي انا عايزاها اللي هي 195، وطبعا نوعها هيبقى ايه؟ ريفلكس انجل. اوكي، يبقى احنا مش بنعرف نرسم ريفلكس انجل نفسها، يبقى بنرسم الانجل الاصليه بتاعتها عن طريق اني بعمل 360 ماينس الريفلكس انجل اللي مديها لي، وبعد كده بشوف الانجل الاوبزيت ليها تبقى هي دي الريفلكس انجل. هاجي النمبر دي نفس الكلام 245 اكبر من 180، معنى كده ان هي ريفلكس انجل، مش هينفع احط 245 على البروتراكتور. اوكي، يبقى بنرسم الانجل اللي هي ب 360 ماينس 245 طبعا هتطلع 115، يبقى برسم انجل 115 والريفلكس بتاعتها تبقى هي دي الانجل اللي هو عايزها. اوكي، وطبعا نوعها ريفلكس انجل. Number 3B. What are the supplements of the angles whose measure are number A 10 degree. supplementary يعني ايه؟ يعني two angles 180، بجيب ال supplementary angle ازاي؟ يبقى 180 minus ال given angle يعني 180 minus 10 تبقى equal 170. Number B نفس الكلام supplementary 117 يبقى 180 minus 117 هتطلع equal 63. يبقى ال two supplementary angle sum of two supplementary angle equal 180. بجيبها ازاي؟ 180 minus the given angle، يبقى هنا 180 minus 82
هتطلع ب 98. يبقى ال supplementary 180 complementary ب 90 والريفلكس 360. نفتكر كويس كده. supplementary 180 يبقى supplementary لل 98.5 يبقى 180 minus 98.5 هتطلع equals 81.5 degree. Number C بيقول لي what are the complements of the two angles whose measure are 37. لسه قايلين ال complementary angles ال two complementary angles السم فيهم equal 90 degree. يبقى بجيب ال complementary angle ازاي؟ يبقى 90 minus the given angle يبقى 90 minus 37 هتطلع ب 53 degree. اوكي يبقى كل angle هيديها لي هعملها subtracted from 90 degree. يبقى هنا ال 48 degree السبلمنتري ليها يبقى 90 minus 48 degree تطلع ب 42 degree. يبقى ال complementary angles ب 90 supplementary 180 reflex 306. برضو عايزين ال complementary angle لل 45 يبقى 90 minus 45 تديني 45 degree. complementary لل 22.5 يبقى برضو 90 minus 22.5 هتديني 67.5 degree. Number 4 in the opposite figure B belong to AC straight line measure of angle GBC equal 135 BA bisect الانجل GBE find number 1 measure of angle ABD. كل الكلام ده موجود على الرسم. عايزين الانجل عليها question mark ال ABD اللي هي عليها ستار برضو اللي هي زيها زي ال ABE. ما هو طالما حاطط لي نفس العلامات هنا ستار وهنا ستار يبقى التو انجلز اللي فوق واللي تحت دول ايكوال. اوكي طب اجيب الانجل اللي عليها كويستشن مارك دي ازاي؟ هو مش الاي سي ده ستريت لاين؟ معنى كده ان التو انجلز اللي فوقيه سبلمنتري انجل يعني السم اوف التو انجلز اللي فوق يبقى ب 180. معنى كده ان الانجل اللي عليها كويستشن مارك بلس ال 135 تطلع بكام؟ 180. اوكي يبقى اجيب الانجل ازاي اللي عليها كويستشن مارك يبقى 180 minus 135. طب الكلام ده بقى نكتبه ازاي؟ يبقى هقول له measure of angle ABD اللي كان عليها question mark plus measure of angle CBD equal 180. ليه؟ between two brackets بس عشان adjacent supplementary angles. then ال measure of angle ABD هيبقى equal 180 minus 135 تطلع بكام؟ ب 45. اوكي؟ تاني angle هو عايز ال measure of angle DBE. DBE هي الانجل الكبيرة اللي فيها التو angles اللي عليهم two stars. يبقى هي متقسمة ل 2 angles. جبنا واحدة منهم ب 45 طب ما التانية زيها هتبقى ب 45 تبقى الانجل دي بي اي كلها بكام؟ ب 45 بلس 45 يعني equals 90. نكتب الكلام ده ازاي؟ هقول له measure of angle دي بي A equal measure of angle ABE equal 45. اوكي يبقى ال measure of angle دي بي E equal 45 بلس 45 يعني equals 90. ما فيهاش أي مشكلة. تالت انجل CBE اللي عليها question mark دلوقتي نجيبها ازاي؟ برضو الستريت لاين AC التو انجلز اللي فوقيه adjacent supplementary ب 180 والتو انجلز اللي تحتيه نفس الحكايه adjacent supplementary يبقى السم فيهم ب 180. يبقى الانجل CBE هتبقى 180 minus 45 ما انا لسه جايبه الانجل اللي عليها ستار دي 45 يبقى 180 minus 45 تديني 135. نكتبها ازاي؟ هقول له measure of ال CBE equal الرسمه راحت بس خلاص احنا عارفين ان السم of التو انجلز هسميهم equal ايه between brackets عشان هم adjacent supplementary يبقى اجيب الانجل فيهم ب 180 minus ال 45 هتديني 135. Number 5 in the opposite figure AB straight line intersect CE straight line في الM والM دي ray perpendicular CE ray والM B ray bisect الانجل DME find number 1 BME الانجل BME. بص معايا الستريت لاين CE اللي باللون الاحمر ده مش ده ستريت لاين؟ يبقى كل الانجلز اللي فوقيه ال 3 انجلز اللي فوقيه ب 180 عشان هم adjacent supplementary. في عندي منهم انجل ب 90 لان قايل لي ان ده perpendicular فالانجل اللي هي سي ام دي ب 90 يبقى التو انجلز التانيين بكام؟ هم التو انجلز التانيين equal يبقى اي انجل فيهم ب 90 divided 2 يبقى ده كله 180 180 minus 90 هيديني 90.
90 divided 2 تبقى الانجل فيهم بكام؟ ب 45. نكتب الكلام ده ازاي؟ هقول له الميجر اوف انجل سي ام دي بلس ميجر اوف انجل دي ام بي بلس ميجر اوف انجل بي ام اي، التلاتة اللي فوق دول equal كام؟ 180. ليه between two brackets بس؟ عشان adjacent supplementary angles. then الميجر اوف انجل اي بي اي ام بي بلس ميجر اوف انجل بي ام دي بلس ميجر اوف انجل، او الاثنين دول يعني هيبقوا equal 180 minus 90 هيبقى equal 90 degree. تبقى الواحدة فيهم اللي احنا عايزينها اللي هي البي ام اي هتبقى equal 90 divided 2 يعني equals 45 degree. نمبر 2 تاني حاجة طالب مني الايه؟ measure of angle AMC. التو straight lines CE والAB الاتنين دول علامة الاكس اهي، معنى كده ان حصل عندي ايه؟ two angles قصاد بعض each two opposite angles are equal، يبقى ال two opposite angles احنا بنسميهم VOA هيبقوا equal، تبقى الانجل AMC هتبقى equal measure of angle BME equal كام؟ 45. لسه جايبينها ب 45. اوكي، يبقى الميجر اوف الانجل AMC اللي هو عايزها هتبقى equal 45 عشان هي قصاد الانجل BME. تالت حاجة هو طالب مني الميجر اوف انجل AME. AME اللي عليها question mark اللي تحت دي نجيبها ازاي؟ برضو ال AB ده straight line، طالما ان هو straight line يبقى ال two angles اللي تحت دول اسمهم ايه؟ adjacent supplementary. واحدة منهم ب 45 تبقى التانية 180 minus 45، يبقى هقول له measure of الانجل AME plus measure of الانجل BME equal 180. ليه between two brackets؟ بس عشان هما adjacent supplementary angles. يبقى الميجر اوف الانجل AME هيبقى equal 180 minus 45 يعني equals 135 degree.